بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده جايين بموضوع جديد وان شاء الله تستفادوا بيه. الزاويه والميزان الميه اهم قطعتين لاي فني او اي مهني. ولو حصل فيهم مشاكل او تلف بيبوظوا الشغل وبيبقى نتائجهم خطيره جدا. فالنهارده هنشرح طريقه اختبار الميزان قبل العمل به، طريقه اختبار الزاويه قبل العمل به. الزاويه لو وقفتها كده ووزنتها كده وخليتها مستويه هاجي اوزنها كده. لو مستويه تبقى تمام. لو ما فيش استوى هنا في اثناء ما دي موزونه يبقى الزاويه دي ما ينفعش نشتغل بيها، ممكن تكون مخبوطه، ممكن تكون واقعه. لو اشتغلنا بيها تبوظ الشغل. طيب نيجي للوحش الميزان الميه. لما اجي انا اوزن كده بالطريقه دي وجبت الوزن اللي انا عايزها مظبوطه، عايز اتاكد الميزان سليم ولا مش سليم، اروح اعكس كده. لو اداني نفس القرايه ونفس الاتجاه بتاع الخط يبقى العين دي سليمه. طيب عايز اختبر العين دي، هختبر شيء واقف كده وهظبط وتمام التمام، واول ما يتظبط اروح اعكس كده. لو اداني نفس القرايه ونفس الظبطه يبقى العين دي سليمه، يبقى العين دي سليمه. ودي عشان نختبرها بنرسم خط افقي وبعد كده ناخد خط تاني. لو ادانا مجموع الزاويتين 45 بتبقى تمام، لان دي المفروض بتديني زاويه 45 ظبط. يعني لازم عشان اختبرها اعمل خط في الحيطه بعد ما بظبط الخط الرئيسي بس. واتمنى ان حضراتكم تكونوا استفدتوا، واذا استفدتوا من الفيديو ويا ريت سبسكرايب ولايك تشجيعا لينا ودعم لينا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.